مرحبا بكم في قناه شهيوات الخواتات. اليوم غادي نوجد معكم دجاجه طايبه فوق الملح في الفرن. نخليكم مع المكونات طريقه. بسم الله على بركه الله. غادي نحتاجو في المكونات دجاجه كامله. انا عندي الدجاجه قياس 3 كيلو، غسلتها ليله من قبل بالماء والخل والحامض والسكنجبير. غسلتها مزيان وخليتها تسقطر في الشبيكه، وتحت منها البانيو درتها في الثلاجه وخليتها تسقطر ليله كامله. عاد فاش الغد ليه غادي نوجدها، وغادي نحتاج في التوابل ديالها معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال الخرقوم بلدي مدقوق، نص معلقه ديال الكمونه، نص معلقه ديال الحار فلفله حاره، معلقه صغيره ديال التحميره، ونص معلقه ديال البزار، ومعلقه كبيره صغيره ديال القزبر يابس مطحون، وضويمه ديال الزعفران، وشويه الملح، معلقه صغيره كذلك ديال السمن البلدي، شويه ديال الحامض مرقد محيدالو غير اللب ديالو، جوج فصوص ديال الثومه محكوكين، معلقه صغيره ديال الموطارد، وجوج معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس مدقوقين، وقليلا من الخل الحامض. بسم الله على بركه الله. غادي نجيبوا اناء اللي غادي نخلطوا فيه المكونات اللي عندنا: ضويمه ديال الزعفران والسكنجبير، خرقوم، تحميره، فلفله حاره مطحونه اولا الشونيه الحاره، القزبر يابس والكمونه والابزار، وشويه ديال الملح، وغادي نضيف عليهم كذلك السمن الحار اللي معلقه صغيره، اللب ديال الحامض مصير، وجوج فصوص ديال الثومه. ولا كانت عندكم الثومه يابسه ممكن انكم تستعملوها، انا هنا عندي غير الثومه العاديه استعملتها، ومعلقه صغيره ديال الموطارد، وجوج معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس مقطعين، وغادي نخلطهم بمعلقه كبيره ديال الخل بنكهه الحامض او جوج معالق كبار على حسب اللي بغيتو نتومايا، وغادي نضيف عليهم واحد شويه ديال الماء، تقريبا غير جوج معالق كبار ديال الماء باش ما يجيناش الماء بزاف في العطريه ديالنا، غير الجهد اللي غادي يخلط لينا التوابل باش نقدروا اننا ندهنوهم على الدجاجه ديالنا. غادي نخلط التوابل مزيان حتى يندمجوا مع بعض كيف ما كتشوفوا. نخلطهم مزيان، غادي نضيف عليهم كيف ما قلت لكم الماء باش يقدروا يندمجوا لنا المكونات، وكيف ما كتشوفوا غنضيف عليهم معلقه كبيره ديال الماء. انايا عندي الكويس ديال الطين وعارفين اسفي معروف بالفخار. غادي نخلط المكونات ديالنا مزيان نحاولوا اننا نعاود نحكوا هذاك الضويمه ديال الزعفران مزيان باش ما يبقاش لنا الحبيبات ديالها. غادي نجيب الدجاجه ديالي كيف ما كتشوفوا، غادي نحاول انني ندخل ليها هذيك العطريه في كل شيء الجوانب، نحاول انني ندخلها ما بين الجلده كما كتشوفوا، غندخلها ما بين الفخاذ والجلده وما بين الجلده والصدر. ضروري ندخلوا لها التوابل باش كتجينا مرقده مزيان. ولكم الاختيار، الا بغيتو تعمروها الدجاجه بالروز لكم الاختيار، انا فضلت اليوم نقدمها لكم بلا ما نعمرها، وان شاء الله غادي نقدمها لكم معمره بالروز في طريقه اخرى. نخليكم متابعين الفيديوهات ديالي، وما ننساش على نشكر المتتبعات ديالي، وكنشكر كل وحده زارت القناه، ومرحبا بالجداد ومرحبا باللي عاد كيشوفني لاول مره. ما ننساش انه يتابونا في القناه ديالي، ومرحبا بكم كاملين. من هنا ومن هنا مزيان وغادي نجمع ليه الرجيلات ديالها. وكيف ما كتشوفوا كنحاول انني ندخل التوابل في جميع الجوانب حتى في الوسط ديال الدجاجه، كندخلوا لها مزيان باش كتجينا الدجاجه منسمه كلها، ما كتجيناش جهه فيها العطريه وجهه ما فيهاش. وغادي نجمع ليها رجيلاتها كيف ما كتشوفوا، غنديرهم في ديك الجليده اللي كتكون. ومن بعد ما جمعت الدجاجه رجليها كيف ما كتشوفوا، جمعتهم خشيتهم في هذيك الجليده اللي كتكون على برا، كنفتحوها ونخشوا فيها الرجلين. وغادي نخلي الدجاجه ديالي دابا ترتاح. انا عندي الوقت غادي نخليها ساعتين على الاقل، ممكن انكم تخليوها غير ساعه وديروها غير باش الدجاجه ديالنا كتشرب التوابل مزيان وكتجي منسمه مزيان. غادي نديرها في واحد الشبيكه وندير تحت منها بانيو وندخلها للثلاجه ونخليها تسقطر. ضروري الدجاجه ديالنا تكون مسقطره مزيان، ما يكونش فيها الماء، لحقاش داك الماء اللي غيكون زايد في الدجاجه غادي تسقطر في الشبيكه مزيان. وغنخليوها كي قلت لكم انا غنخليها ساعتين. عاد فاش غادي نرجع ونطيبها معكم وغتشوفوا معايا الطريقه. ومن بعد مرور ساعتين جبت المقله اللي غادي نطيب فيها الدجاجه. انا غنستعمل هنا المقله الوجديه، المقله الثقيله. غادي نخوي فيها تقريبا 3 ديال الباكيات ديال الملحه. ديك الباكيته اللي كدير درهم هي اللي غادي نستعملها. استعملوا غير الملحه العاديه بلا ما تستعملوا ديك الملحه اللي كتكون في مرجان شويه الثمن ديالها طالع. غنستعملوا غير الملحه ديال درهم لحقاش غير غادي طيب فيها الدجاجه وغادي نرميوها، ما غاديش نعاودو نستعملوها. غادي نحاولوا اننا نضغط عليها بيدي مزيان
كيف ما كتشوفوا باش تدخل لينا الملحه في بعضها. ما نخليوش الملحه ديالنا فيها بحال هكا جهه طالعه وجهه هابطه، نقادوها مستوى واحد تولي مقاده مزيان في الطاوه وكنحسوا بها انها قاصحه. ومن بعد ما قاديت الملحه ديالي كيف ما كتشوفوا كيولي عندنا السطح مستوي ديال الملحه. وضروري تكون واحد الطبقه شويه غليظه ديال الملحه باش نتفاداو ان الدجاجه ديالنا تمتص لينا الملح، وداك الماء اللي غيخرج من الدجاجه تشربوا الملحه. غادي نجيب الدجاجه ديالي من بعد ما مرات عليها ساعتين وهي مرقده، غادي نحطها على الصدر ديالها كيف ما شفتوا معايا. غنحطها على الصدر ديالها وغادي ندخلها للفرن مده ساعتين. ما نحلوش على الفران حتى تدوز ساعتين عاد فاش كتكون الدجاجه ديالنا موجوده، حتى تدوز ساعتين ضروري. ومن بعد ما مرت ساعتين عاد فاش حليت الفران ولقيت الدجاجه ديالي طايبه. نسيت ما قلت لكم ان الفران كنشعلوه غير من التحت، ولا كان عندكم فران ديال الغاز راه كنشعلوه غير من التحت وعافيه مهيله. ضروري اننا نشعلوا على الفران غير من التحت وتكون العافيه مهيله. غادي نخليوها ساعتين كيف ما قلت لكم في الفران. عاد فاش كنحلوا على الفران كنلقاو الدجاجه ديالنا محمره من الفوق وطايبه كيف ما كتشوفوا معايا. راني وريتكم واحد البلايصه دجاجه طيبه وهشيشه بزاف ما كتجي قاصحه ما كتجي والو، كتجي رائعه جدا ولذيذه. صدقوني انها ما كتشربش الملحه، كتجي غايه في الروعه. انا فضلت انني نخليكم الدجاجه فوق الملحه في المقله ديالها، ما بغيتش نديرها في الصحن التقديم باش تشوفوا ان ديك الملحه كتشرب هذاك الماء كامل اللي كيهبط من الدجاجه. وكنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. والى اللقاء الى الفيديو القادم. وكنشكر كل متتبعاتي اللي كيساندوني وكنشكرهم بزاف. الى اللقاء.